السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد في كنيترا مول بالقنيطرة. كيف ما كتشوفوا هاد الجولة خفيفة على هاد الملابس وبعض الأشياء اللي موجودة في هاد الكنيترا مول. كيف ما كتشوفوا هاد الحويجات بحال هاد اللبسه هادي بهاد الدونتيل، يعني زوينة ما شاء الله، بحال l'orange حتى هي بهذاك الخدمة يعني بلديه. وكاينين ملابس رومية يعني عصرية كما كتشوفوا، تخفيضات، كاين تخفيضات على الملابس وبعض الاحذية، و يعني تخفيضات يعني اثمنه مناسبة كيف ما كنشوفوا. بحال هذه اللي كتبان لنا 150 درهم، يعني الاخرى 100 درهم، يعني في متناول الجميع، ويعني كاين تخفيضات مهمة. كاين هنا داك حقائب السفر، كاين احذية، كاين هاد القبعات اللي بانوا لكم شوية دابا، قبعات ديال الصيف، كاين في هاد الشكيل هذا، في هاد الخرز او هاد العقيق الموزون، يعني مزينة. كاين بهاد les papillons هادو. نتمنى يعني يعجبكم هذا الفيديو، يعني خريجة خفيفة، دخلت وخرج دغيا، ما دوزتش فيه بزاف. كاين بحال هاد الملابس التقليدية، بحال هاد العباية اللي ديال الصلاة، هاد الكرونه زوينة بهاد الدونتيل هذا. كاينه هاد الجلبه حتى هي يعني خدمة اليد، خدمة المعلم. هذه اللي قلت لكم العباية ديال الصلاة. كذلك هاد الجليلبه بهاد الصفيفر هذا جات مع الزريرق. وكانت وقت الظهيرة كان خاوي، يعني داكشي علاش عاد ضربت دويره وخرجت، ما جلستش بزاف. كاين هادو ديال الرجال حتى هما، هاد الفوقيات او الدراعيات ديال الرجال. كاين الاحذية، كاين الجديد، وكاين شي حاجة زوينة، يعني احذية صيفية كيف ما كتشوفوا. الصندالات هادو ماشي احذية، صندالات يعني مشايات صيفية، سمحوا لي. كيف ما هادي زوينة، هادي يعني خفيفة في الهزة، انا هزيتها وشتها خفيفة، اللوين زوين. كاين الالوان، كاين انواع كذلك. كاين هاد الكحله، هاد اللوين كحل، ومع هاد les accessoires ديالها ذهبيين. كاين الاطفال يعني البنيات، الوليدات. هاد كنيترا مول كاين بقنيطره، وكذلك كاين بعض البلايص هادي سادين، كاين بعض الاماكن سادين، كاين يعني الحوانت سادين. كاين هاد الشنطات هادو ديال او الحقائب السفر، كاين ديال les sacs à dos، كاين يعني شنطه ديال اليد ديال النساء. هذا نوع اخر من الصنادل، يعني كاين تبارك الله، كاين الجديد، وكاين فاش الواحد يختار ملابس على الانواع. كاينه هاد اللبسه هادي اللي بال brodé، يعني الثوب ال brodé، شوف في الخضر، كاينه في الابيض وفي الخضر، يعني في هذاك الخضيضر بارد كتحمق راه. يعني شوفوا كيفاش جات زوينة ال brodé، الثوب ال brodé. كان شحال هادي كيديروه في عاد التحتية ديال التحت ديال التكشيطه، دابا هما عندو كيديروه يعني لبسه رومية، وبارد في هذا الصيف هذا. كاين حويجات الدراري الصغار، كاين الدونيات ديال التحت ديال البحر، كاين انواع من الملابس. يعني غير زعموا اللي قريب لقنيطره يمشي ويتقدى، داكشي في متناول الجميع. يعني كسوه ب100 درهم، يعني كسوه ب100 درهم كاينه، يعني زوينة. كاينه بحال هادي الصيفية بالنسبة اللي كيلبس ديال الدار، اللي لبسها في الدار، لان فيها واحد الفتحة ديال تحت هادي، يعني اللي بغى يلبسها في الدار. التويب ديالها رطب رطب بزاف، يا ريت لو كان داروها بكميماتها كانت تجي احسن وفضفاضه. التويب ديالها كان بارد زوين. كاينين هادو اللي بكمامهم طوال، كاين القصار بحال هادو بهاد الكشكشه وهاد الفرافر من التحت، رطبه، ويعني رطبه بزاف بزاف. هانتوما كتشوفوا حتى اللوين ديالها ما شاء الله زوين. الكميم ديالها هكا، كم ديالها بلاستيك، وكاينين بالكمام طوال فضفاضين. يعني جميع انواع الملابس كاينه، رومية، يعني حجابات، كاين كلشي كلشي كاين. هادو ديال، وكاين هاد الحقائب السفر، عجبتني انا هاد الزرقاء هادي. وهنا كيكون الفيديو قريب يسالي، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونتمنى ان شاء الله نلتقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.